طلعيني، عندي مشكل مع مافيوزي كيهددني، ياك؟ oui، انا نقول لك دابا، انا واحد الوقيته خديت الباك ديالي شويه، درت اللغة الالمانيه. دابا الحمد لله راني في الطريق ديالي، ما بقى ليا والو ان شاء الله، بقى ليا واحد 6 شهور ونمشي ان شاء الله. قلت لك انا واحد كردي، انت بعدا مصاحبه déjà مع مافيوزي من دابا 3 سنين. غنسمعوك مغربية من مدينة الدار البيضاء قتلت من طرف كردي، صافي انت. لا لا، هو ماشي. دير بقى عامين زيد، ولكن مزيان، خليها صداقه جارية للبنات اللي غيسمعوا القصة ديالك، مزيان. ربي يحفظك الزين. المهم هذه واحد l'application سميتها Muse اللي كيعرفوها. ياك انا كندخل ما كندخلوش les applications، ما كنسمعوش. انا كنت ديك الساعة ما كنعرفكش، كنت ديك الساعة ما كنعرفكش اختي مايا. من بعد انا عاد دابا مؤخرا كنت تعرفت عليك. أنا أتعلم الإسبانية. ايوا. المهم دخلت لديك l'application بحكم انني انايا عايشه في واحد الدار، غادي نقول لك كارثة عظمى. عشت واحد الطفولة خبيثة جدا مع العم ديالي، مع الام ديالي، مع الاب ديالي، مع خويا، مع واحد الكارثه. بغيتي تبقاي ضحية المجتمع. ما قلتيش شي نهار نسد على القحوب وعلى التحرميات ونقرا الالمانية ونصوفي راسي ونخدم المعقول؟ لا، خصني نخدم التحرميات باش نبقى في طاقة الكوارث. ما كنت ديك الساعة ما كنت تبقيتي تفاجئ عليا مثل احسن نبقاو حقيرات. ايوا. لا لا لا. هادشي دخلتي l'application. هادي واحد العام. يعني كانت عندك 19 عام. oui، كانت عندي 19 عام. المهم انا ملي كنت دخلت ديك l'application ما كانش عندي شي حاجه معاك، كنت كنشوف كاع البيبان مسدودين، وانت راكي عارفه المغرب، كتاخدي الباك كتلقاي كلشي مسدود. خرجت خدمت، ضربوا عليا تماره. اسمحي لي على هاد الهضره، المهم كتسمحي لي بزاف. المهم يعني جربت سوق الشغل وداك الشيء شويه. المهم بغيت نمشي ديك السوده. جربتي سوق الشغل، ما عجبكش تدخلي l'application. لا، هو هي شو تحيمير كي داير، والله الا حمار، قسما بالله الا اختي، والله الا مصديه. المهم مزيان، المهم بانت لي، قلت يا ربي نشوف الا كان، المهم سبيني الا كان زعما فهمتي، الا كان لقاو شي ولد الناس على الاقل، فهمتي، غنمشي نغبر من هاد البلاد هذا. خصني نصبر على 19، على 19. اه، واش غادي نقول لك، دخلت وفهمتي هو كان طلع ليا هو اول واحد، هو في واحد البلد اوروبي. غا قولي غا قولي اين بلاد، غا قولي اين بلاد، طاليان؟ اسبانيا؟ بلجيكا. بلجيكا. oui. زينين، زيدي. اه، تبارك الله. المهم في الاول شنو قال لي؟ قال لي مشينا كنتعرفوا، شنو سميتك، شنو سميتك انت وهذا شويه. قال لي انا فين خدام هذا. المهم خدمة عادية. ولا كذوب وانت تيقتي؟ yep، لا، ولكن من بعد قال لي الحقيقة ديالو باش عرفتها. شنو درت انايا؟ انا مع صافي ديك تحليت لي الفرده في السوق. المهم بديت كن المهم صيفط له تصاوري، anyway سبيني، شيري عليا، ديري اللي بغيتي، ديري اللي بغيتي. خايب من المصاورين. لا لا. وفي الاخر ما كتصنتوش الهضرة، تطلعي اي حاجة طرات لك بصحة وراحه، parce que ما كتصنتوش الهضره. 5 سنين انت حكا ما كتعرفينيش، ولكن انت ما عندكش la logique. شو ال logique؟ ما كاينش. انا تصور la logique ما محتاجاش تكوني كتعرفيني ولا ما كتعرفينيش، غير la logique دخلي بهم صرف بعدا au moins. علاش مصيفطه ليه دوك التصاور؟ واش تخلصتي فيهم؟ لا. علاش مصيفطه التصاور العريانه؟ جاوبيني سؤال logique، غير logique. واخا نقول لك التفكير ديالي في ديك الوقيته كيفاش كان. مع هو كان المهم كيهضر معايا، فهمتي، كيهضر معايا مزيان، تقول لي هكا. المهم انا غنجي مثلا العام الجاي، انا ما عنديش كيفاش ندير نخرجهم حيت مصيفطين بواحد، يعني كتشوفهم هكا only، فهمتي. هذوك الفيديوهات فيهم فيديوهات ديال المافيا، هو تيقتل وداكشي. فاش فهمتي ال plan، ما عنديش كيفاش ندير نخرجهم باش نشدهم كدليل عليه. دابا يا ربي يلقاوكم l'adresse IP ويديروا معاكم. يا دابا انت شفتي فيديوهات ديال بنادم كيتعدى على شي بنادم اخر. ولكن من داكشي ما باينش، يعني غير هازين فراده، واش فهمتي، في طوموبيل، واش فهمتي ال plan كيفاش داير، واش فهمتي الديكور. donc ياك ما نمشي فيها، راني دابا مزيرين، ما مشيتش فيها اختي. اخبار خاصك تمشي فيها. واش شفتي بعينك فيديو ديالو هو فرحان بفردي؟ oui، ولكن ما باينش وجهه، ولكن ما باينش وجهه، يعني كان داكشي فهمتي، يعني ما باينش. كيتباهى عليك انه شمكار. اه oui، قال لي راه شحال ضربت الحبس، وقيلا تقريبا كان قال لي شي 30 عام الفوق، كان قال لي شي 30 عام الفوق. بغا يكركبك. شكون قال لك بان داكشي بصح؟ ما عرفتش اختي، حيت vraiment كان دار واحد l'appel vidéo كنبين ليا هنا عنده واحد العلامة بالضبط في ظهره، ضربه القرطاس، فهمتي؟ يعني باينة ضربه القرطاس، واش فهمتي بان كيفاش داير؟ انت شفتي وجهه؟ عمرو دوا معاك بوجهه ولا شفتي غير ظهره اللي بغى يشعل الكاميرا؟ لا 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 لا، شايفه وجهه. داوي معاك appel بوجهه هكا؟ oui، وجهه. ودار وراك قرطاسه داخله ليه في ظهره؟ oui، بالضبط. ملي شفتي هادشي اش درتي؟ ملي شفت هادشي انا ضهشرني، اللي قال لي الحابس وداك الشيء ضهشرت. شنو درت؟ قطعت عليه التليفون، ما بقيتش كنهضر، ما بقيتش كنصيفط له. واحد نقول لك واحد un mois بحال هكاك. شنو ولا كيدير؟ انا شنو قلت له؟ انا قلت له زعما عقل لا لا خويا خلي لي التليفون. عرفتي علاش؟ انا ملي بانوا لي الميساجات كيصيفط لي التليفون، انا ما نلوح لك تصاورك. شنو درت انا؟ اش وقع حتى ولا يقول لك؟ ملي ما هضرت، لانه بقى تيعيط، بقى تيعيط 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 تيعيط، وانا حاله connexion، تيعيط تيعيط حتى ما عنديش تليفون اخر. ما بدلتش النمرة لانه كتعدي هاد النمرة فيها des emails وداك الشيء حتى. انت كتوجد الدكتوراه ديالك وخفتي تخسري؟ لا، كنت ديك الساعه. ال contact اللي عندك باش غادي تسول. لا، كنت ديك الساعة ولا اسمعينا. 19 عام ما قدرتيش تسمعي في نمره حيت ما فهمتش، واش من نيتك؟ باش تفهمي، حيت في هذيك ال commande ديال الفيزا، واش فهمتي؟ خفتي طرا لي شي مشكل حيت ما عرفتش كاع l'adresse email ديالي كيفاش دايرة بالضبط، كيفاش زعما نبدلها شي.